مرحبا بكم في قناتكم مطبخ كلثوم. نتمنى يا ربي تكونوا في احسن حال. عواشركم بروكا. اليوم غادي نحضروا مع بعضياتنا الملوزه او غريبه اللوز، طريقه سهله وناجحه 100%. ما تنسوش تتبعوا الفيديو حتى الاخر. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجوا للملوزه ديالنا، عندنا 500 غرام ديال اللوز مسلوق ومفسخ، عندنا كاس وربع ديال السكر سنيده اللي غادي نطحنوه مع اللوز، عندنا قشره ديال 2 حامضات محكوكين، عندنا خماره وحده 8 غرام، عندنا 2 معالق كبارين ديال الزبده بحراره المطبخ، عندنا 2 معالق ديال الكونفيتور مربى المشماش كبارين، عندنا معلقه ديال الماء الزهر كبيره، عندنا شويه ديال المسكه الحره دقيناها هي وشويه ديال السكر سنيده. بالنسبه للبيض عندنا 4 الحبات، نقدروا نستعملوا 4 الحبات ولا نقدروا نستعملوا 3 الحبات على حسب الخليط. وهنا عندنا سكر كلاصي للتفنيد، هو الماء ديال الزهر. اذا غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو هي غادي نطحنوا اللوز مع كاس وربع ديال السكر سنيده. من بعد ما طحنا اللوز والسكر سنيده غادي نبداو نضيفوا المكونات الاخرى. غادي نضيفوا القشور ديال 2 حامضات محكوكين، قشره ديال 2 حامضات. غادي نضيفوا 2 معالق ديال الكونفيتور مربى المشماش كبارين. غادي نضيفوا معلقه ديال ماء الزهر كبيره. غادي نضيف المسكه الحره هي السكر سنيده اللي دقيناهم. غادي نضيف 2 معالق كبارين ديال الزبده بحراره المطبخ. غنستعمل يدي. غادي نضيف قبصه الملح، شويه ديال الملح. من بعد دابا غادي نضيفوا البيض. عندنا البيضه الاولى، ضفنا البيضه الثانيه. غادي نزيدوا البيضه الثالثه وغادي نشوفوا الخليط. غادي نجمعوا الخليط ديالنا وغادي نشوفوا واش غادي نحتاجوا البيضه الرابعه ولا لا. ونضيف الخماره. اذا غادي نجمعوا الخليط ديالنا مزيان. اذا ما غاديش نحتاج البيضه الرابعه، غادي نكتفي فقط 3 البيضات. ها هو الخليط ديالي كما تتشوفوا. دابا من بعد ما خلطت الخليط ديالي غادي نخليه يرتاح. غادي نخليه يرتاح بعد 10 دقائق. من بعد غادي ناخذ العقده ديالي، غادي نعمل منها كويرات. غادي نستعن شويه بماء الزهر الا احتاجيتو، ما احتاجيتوش ماشي ضروري. غادي ناخذ سكر كلاصي وغادي ندير فيه الحلوه ديالي بهذا الشكل. مزيان. غادي نديرها نفنتها في السكر كلاصي وغادي ناخذها وغادي نضغط عليها بهذه الطريقه. غادي نوضعها في اللاطه وغادي ندخلها الفران يكون سخون. بالنسبه للفران كل واحد على حسب نوعيه الفران اللي عنده. غير بالنسبه للطياب هي راه ما تحتاج الوقت كثير في الطياب، عندها 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه بالنسبه للطياب. دابا غادي نخلي العقده ديالي ترتاح 10 دقائق ومن بعد
عاد غادي نعملها كويرات ونديرها في اللاطه وندخلها للفران ديالي. هاي الغريبه ديالنا من بعد ما طابت خرجناها من الفران، ها هي كيفاش تتجي غزاله، تتجي رطبه كما تلاحظوا معايا، وريحه الحامض ما نقول لكمش عليها. هانتوما كما تلاحظوا معايا شفتوها كيفاش تتجي. ما تنساوش ديروا ليا لايك وسبسكرايب وابوني الا عجبكم الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء وشكرا لكم على المشاهده.